الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تكسر اخطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه تناوبت المصايب لين طفاها. الله يصيب الظروف ويقطع الحاجة اللي تخلي لكارم تكسر اخطاها. كم نار شيخ على المشرف وهاجه تناوبت المصايب لين طفاها. وكم من كريم يده بالجود ثجاجه في نايبات الدهر تفرق عطاياها. لكن تغشاه بحر الفقر بأمواجه وخاب الظنون بعز الناس وادناها. وكم من شجاع حياته صبر وامواجه ينطح كبار المصايب ويتحداها. من جور ما كبد ومن كثر ما واجه انهار حيله ونفسه لحقة أقصاها. وكم شايب عبرته بالصدر دلاجه على عيال تحسب يوم رباها. نسيت